التلاميذ الأعزاء السلام عليكم. بالنسبة للدوزيام بارتي في الدرس ديال لي راسين كاري، دونك غادي بقات لنا جوج محاور هي على راسين كاري و لا ريزولوسيون ديال ليكواسيون اكس او كاري تيغال ا. دونك لا بروميير هاني نشوفو لا بروميير بارتي هي لا راسيوناليزاسيون دو دينوميناتور دون فراكسيون. فاش كنقولو لا راسيوناليزاسيون هي خصنا نردو لو دينوميناتور ما فيش لا راسين كاري، هذه هي لا راسيوناليزاسيون، يعني كتكون فيه لا راسين كاري كنوليه كنردوه سون راسين كاري. داكور، دونك كيكون عندنا دو كا. في لو كا الاول سي لو دينوميناتور est une racine carrée, donc on peut multiplier le numérateur et le dénominateur par cette racine carrée. Par exemple, on a 1 sur racine carrée de a est égal à 1 multiplié par la racine de a sur la racine carrée de a fois la racine carrée de a. اش كتعطينا هذه؟ هذه اش كتعطي؟ racine carrée de a fois racine carrée كتعطينا racine carrée de a au carré وهنا racine carrée de a. racine carrée de a au carré كتعطينا a. وهاد الحالة كنهضرو عليها إذا كانت عندنا a اللي supérieur à 0. داكور؟ نديرو ان اكزومبل مثلا 3 sur la racine carrée de 5. À quoi est égal? Est égal à 3 multiplié par la racine carrée de 5 sur la racine carrée de 5 fois la racine carrée de 5. اش كتعطينا؟ تعطينا 3 racine carrée de 5 sur racine carrée de 5 au carré est égal à 3 racine carrée de 5 sur 5. D'accord? Un autre exemple, maintenant 7 sur racine carrée de 3 est égal à 7 multiplié par la racine carrée de 3 sur la racine carrée de 3 au carré. يعني racine carrée كنضربو في la racine carrée كتعطينا 7 racine carrée de 3 sur 3. D'accord? Je crois que c'est clair. نحاول نخدمو شي تمارين في هادو. المهم بالنسبه للدوزيام بارتي الا كان عندنا لو دينوميناتور فيه لا راسين كاري فيه اون سوم ولا اون سوستراكسيون ديال دو راسين كاري. مثلا سي لو دينوميناتور كومبورت دي راسين كاري اون مولتيبلي لو نيميراتور. اما فهمتكمش لو نيميراتور هو البسط و اي لو دينوميناتور هو المقام. دونك بار l'expression conjuguée du dénominateur. Je vais vous l'expression conjuguée. Maintenant, l'expression conjuguée de la racine carrée de a plus la racine carrée de b, je connais. Il y a la racine carrée, l'expression conjuguée, il y a la racine carrée de a moins la racine carrée de b. D'accord? Donc, هذا الهدف ديال هاد الكريتور هادي باش كنضربو في لو كونجيغي باش نحصلو على واحد ليدونتيتي روماركابل اللي هي لا تروازيام ايدونتيتي. دونك ناخدو ان اكزومبل مثلا 2 sur racine carrée de 3 plus racine carrée de 7. À quoi est égal? C'est égal à 2 multiplié par la racine carrée de 3 moins la racine carrée de 7 sur racine carrée de 3 plus racine carrée de 7 multiplié par racine carrée de 3 moins la racine carrée de 7. Comme vous voyez, هذه a plus b facteur de a moins b. شنو قلت لكم هذه غتعطينا c'est une identité remarquable. هذه à quoi est égal? C'est égal à 2 facteur toujours ديال racine carrée de 3 moins racine carrée de 7 sur شكون هذه؟ هي racine carrée de 3 au carré moins racine carrée de 7 au carré. كتعطينا هذه. Donc, كتعطينا 2 moins 2 facteurs, toujours 2 racine carrée de 3 moins la racine carrée de 7 sur هذه اش كتعطينا؟ Qu'est-ce que ça va donner?
تعطينا 3 وهادي اش تعطينا 7. علاش؟ لان هادي ليدونتيتي عقلتو عليها باش تعطينا ليدونتيتي بعدا هنايا ا موان بي كتعطينا ا موان بي فاكتور دو ا بلس بي كتعطينا هادي كتعطينا ا او كاري موان بي او كاري. كنخدمو هادي دونك هادي اللي عندنا في الاول. اش باش انتقلنا من هاد الكتابه لهادي دوزنا كانت عندنا هاد الكتابه ورجعنا لهادي. دابا شنو بقى لنا؟ غنخدمو هادي في راسين كاري. دونك هادي غتعطينا 3 وهادي غتعطينا 7. دونك 3 موان 7 تعطينا شحال؟ تيكالا موان 4. اش كتعطينا؟ موان 2 سور راسين كاري دو 3 موان راسين كاري دو 7 توجور وهنا سور 4. هاد الموان غنردو غتعطينا. دونك غنسامبليفي بار 2 اش غتعطينا في لافان في النهايه. حاولوا تنقلوا هادشي. دونك في لافان ça va donner moins racine carrée de 3 moins racine carrée de 7 sur 2. هادي كوي تيكال هادي غندخلو هاد الموا. اش غتعطينا؟ تعطينا racine carrée de 7 plus moins la racine carrée de 3 sur 2. احنا شوف الكتابه كي كانت في الاول ها كي ولات في النهايه ديالها. كانت في النهايه فيها لو دينوميناتور فيه لا راسين كاري. وصلنا لواحد ليكريتور سون راسين كاري. داكور. دونك اون باس ايميدياتمون la résolution de l'équation x au carré. Donc, équation résolution de l'équation x au carré est égal à. Donc, on a 3 الحالات. الحالة الأولى si a est supérieur à 0. اش كتعطينا؟ دونك لا الا كانت a est supérieur à 0 دونك عطينا لا سوليسيون l'équation a deux solutions. Les deux solutions هما racine carrée de a et moins racine carrée de a. On verra ça في l'exercice اللي غنشوف. دونك si في الحالة الجوجة si a est égal à 0. Donc l'équation admet une seule solution. Une seule solution, il y a x est égal à 0. D'accord? Maintenant, si a est inférieur à 0, donc l'équation n'admet pas de solution. غنفهمو علاش. هنا فاش قلنا بالنسبه ليكواسيون هنا شوفوا هاد لي 3 كاع باش تفهموا الشرح مزيان هاد الاكسبليكاسيون. دونك في لو كان الاولى مثلا عندنا اكس او كاري. اكزومبل عندنا اكس او كاري في الحالة الأولى ريزودر. عندنا اكس او كاري تيكال ا 9. داكور. الحالة الجوجة هنا اكس او كاري ولا 2 اكس او كاري تيكال ا 0. في الحالة الثانية نديرو 3x au carré égale à moins 9. شوفوا الحالة الأولى اش كتعطينا؟ إلا عندنا x au carré égale à 9 اش كتعطينا هادي؟ دونك شنو ندير؟ x au carré moins 9 égale à 0. ندوها معادلة
صفريه. ستين كتولي هادي اش كتعطينا؟ هادي تعطينا اكس او كاري موان 3 او كاري تيكالا زيرو. داكور. هادي اش كتعطينا؟ تعطينا اكس او كاري ياك موان تعطينا اكس موان 3 فاكتور دو اكس بلس 3 تيكالا زيرو. دونك هادي اش كتعطينا؟ كتعطينا اون لا سوليسيون ديالها هي فوقاش كتساوي هادي صفر؟ فاش كيكون عندنا ان برودوي تيكالا زيرو، فوقاش كيكون عندنا واحد الجزء فيه يساوي صفر. الا كان احد الاطراف ولا احد العوامل كتساوي صفر، سيتادير اكس موان 3 تيكالا زيرو، و وحده فيهم خص غير وحده، الشرط هو وحده، و اكس بلس 3 تيكالا زيرو. سيتادير اشنو؟ اكس تيكالا شحال؟ تيكالا 3 و اكس تيكالا موان 3. احنا درنا وهنا شكون هي 3؟ هي لا راسين كاري ديال ديال 9 شتيها؟ هنا لا راسين كاري دو 9 وهنا لا راسين كاري دو موان لا راسين كاري دو 9. احنا طبقنا القاعده في لو كاج جوج. لو دوزيام كا فاش كتكون عندنا 2 اكس كاري تيكالا زيرو، اش كتعطينا هنا فوقاش هاد الحاله كتساوي صفر؟ الا كانت 2 زيكس تيكالا زيرو، سيتادير اكس تيكالا زيرو. اذا عندنا المعادله فوقاش كتساوي صفر الا كانت اكس تساوي صفر فقط. بالنسبه لينا في الحاله الاخرى 3 نكتبها هنايا 3 زيكس لو تو او كاري تيكالا موان 9. اش كنعرفو في لو كاري ديال ان نومبر؟ كومون إلي توجور بوزيتيف. وحنا شنو لقينا هنا؟ هادي إلي انفيريور ا زيرو هنا. داكور. هاد لا فالور هادي 9 انفيريور، دونك هادي تناقض. فاش كيكون عندنا كنقولو لو كاري ديال ان نومبر خصو يكون سوبيريور ا زيرو، وهنا لقيناه انفيريور زيرو. دونك لاكواسيون كنقولو بأن ليكواسيون n'admet pas de solution. غادي نحاول ندير معكم زيكزيسيس، واحد لا سيري فيها لي زيكزيسيس. هادشي ديال لي راسين كاري. يلاه حاولوا، لاحظت شي وحدين كيتفرجوا ولكن ما كيديروا لا بوني لا حتى شي حاجه. حاولوا بعدا غير تسينياليو بانه ولا ديروا جيم ولا ديروا باش نعرفوا بان كتفرجوا. كيتفرج في الفيديو وكيزيد. يلاه اعانكم الله.